في ميزة تانية كمان يا رب في الباب الضيق. اجتهدوا أن تدخلوا الباب الضيق أو اقبلوا الباب الضيق لسبب. اللي عاش في حياته باب ضيق أكتر واحد يحس بالناس اللي عايشة في باب ضيق أو داخلة من باب ضيق. في ناس يا جماعة ما اختبرتش، كل كلامها نظري. يعني في أستاذ كيمياء شاطر قوي قوي قوي، يعرف يدي دروس ويعرف يكتب ملازم والعيال تنجح بيها وتجيب 9/10، لكن هو عمره ما دخل. يعني لو انت بقى اديته مركب كبريت مش عارف مين على مرتب منجنيز ايه وقول له طلع لي المعادله اللي موجوده اللي انت بتدرسها، يلخبط، لان النظري شيء والعملي شيء تاني. مين اكتر واحد يحس بالناس؟ اللي اتألم بألم الناس، اللي اتوجع في دقيقة زي الناس. في أحد الكنايس عملت اجتماع للأرامل، مش هنا يعني في كنيسة تانية. فلما عملت اجتماع للأرامل ابتدى بعض الناس يجوا متكلمين بقى، فجم متكلمين كل واحد يقول ايه، يعني بلغوا شويه، يعني يكلموا الارمله كده: يا بختك باللي انت فيه ده، انت وانت وانت. الناس تعبت قوي، تعبت قوي. وفي يوم من الايام ربنا اراد ان الكاهن اللي عليه كلمه ما يجيش، وده كان بتدبير الهي ان الكاهن ده اختفى. واحده فيهم قالت لهم: انا ممكن اتكلم معاكم شويه ما دام ابونا ما جاش. حست ان ربنا بيقول لها اتكلمي. ابتدت تتكلم على الالم اللي مرت بيه، وازاي كل واحده فيكم عندها الم غير التانيه. وابتدت تتكلم، وهي بتتكلم افتكرت قصتها فالدموع غلبتها، فكلهم عيطوا لان كل واحد افتكر ايه؟ قصته مش قصتها. كل واحد افتكر ايه؟ قصته. وبعد ما شافت كل ده قالت لهم: بس أنا بقى في حاجة عايز أختم بيها. ربنا يسوع المسيح عمل معايا إيه في تعليم الولاد، وعمل معايا إيه في المعاش اللي مش عارف كان إيه وبقى إيه، وعمل معايا إيه في اليوم الفلاني، وعمل معايا إيه في خطوبة بنتي ما كنتش عارفة أسترها إزاي. بنتي دخلت مش ناقصها حاجة وما مدتش إيدي لحد، وكنت عاتله هم العمام اللي تخلوا عننا ما تعرفوش حصل ايه. وبنتي اتجوزت احسن جوازه، واولادي دخلوا كليات قمه والدروس فيها كانت غاليه. ربنا يديهم ذكاء ان ما احتاجوش واحد فيهم ياخد درس، وكل الدفعه بتاخد دروس. فضلت تتكلم عن ربنا، صدقوها وانفعلوا جدا وقاموا صلوا ورنموا وبكوا. ليه؟ لأن اللي كانت بتكلمهم مش واحد فوق، واحد مراته عايشة وبيتكلم على الترمل وبيكمل على آلام الأرملة، ده واحدة عايشة فحاسة، فاتكلمت بلسانهم واتكلمت الكلام اللي هم حاسينه وبيعانوا منه. علشان كده الإنسان اللي مر بتجربة ومر بمشكلة هو أكتر إنسان يحس بالناس اللي حواليه لو عندهم نفس المشكلة. يعني ممكن أتكلم إيه؟ أنا بتكلم كلام نظري. أقول لكم: بصوا يا جماعة، إيه يعني لو حضرتك بتاخد مرتب مثلا، هقول مبلغ كبير كده ما تتخضوش، 30,000 جنيه، ومرة واحدة وفروك عن الشغل وما لقيتش شغلانة ب5,000 جنيه، عيش يا أخي واشكر ربنا. يبقى عاوز يضربني. ليه؟ أنا بتكلم كلام ليه؟ أنا مرتبي ما حدش بيمسه وما بترفدش. أنتوا واخدين بالكم ولا لأ؟ قاعد أقول كلام نظري. لكن لما واحد يقول له: أنا مريت بنفس الألم وشفت أيام لا تتخيلها كان شكلها إيه، واضطريت انقل ولادي من مدارس كذا لمدارس كذا لان ما كناش قادرين ندفع المصاريف، بس بعد فتره لو اقول لك ربنا اتمجد معانا ازاي، هصدق مين؟ اللي بيقول لي كلام نظري، ولا اللي دخل في البوتاجاز واتحرق في الفرن وطلع بيحكي حكايتي انا هصدق واحد عاش مش واحد معلم. عشان كده احلى في المسيح انه عاش حياتنا، عشان كده بنصدقه. اختبر الالم لكي ما يعين المجربين. المسيح شرب الألم وشرب الباب الضيق إلى أسوأ مرحلة فيه، الجلد والصلب. فلما المسيح يقول كده ويقول أنا حاسس بيكو، بنصدقه أنه حاسس بينا، لأنه جاز التجربة وجاز المعصرة.